السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير رسول الله. أهلا وسهلا بحضراتكم معانا النهاردة في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الله يحبه. النهاردة هنتكلم عن صنف جديد من الأصناف اللي ربنا عز وجل ذكر أنه يحبهم، وذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله يحبهم. تعالوا نشوف مين صنف النهاردة. كان سعد بن أبي وقاص في إبله، فجاءه ابنه عمر، فلما رآه سعد قال: أعوذ بالله من شر هذا الراكب، فنزل، فقال له: أنزلت في إبلك وغنمك وتركت الناس يتنازعون الملك بينهم؟ فضرب سعد في صدره فقال: اسكت، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما سمعتم، الله عز وجل يحب العبد التقي الغني الخفي. يعني ايه بقى تقي غني خفي؟ تقي غني خفي يعني عايزين عبد يكون فيه الثلاث شروط دول. التقي هو الذي يتقي الله، اي انه يطيع اوامر الله عز وجل وينتهي عن نواهيه. الشخص اللي يتبع ما امر الله عز وجل به وينتهي عن نواهيه ده يسمى عبد تقي. غني أي أنه يستغني عن الناس، هو متوكل وكل أمره معلقه بالله عز وجل. خفي أنه يتعبد الله عز وجل في الخفاء، وعمله كله في الخفاء ولا يعلم عنه أحد. فإذا احنا عايزين يكون واحد بيعمل عمل اللي هو ربنا أمر به فهو تقي، ويكون مش فارق مع الناس ومش همه حد من الناس ان هو يعمل العمل ده وحد يلومه. الحاجة الثالثة ان يكون العمل ده مختفي عن الناس. طيب ازاي احنا نعمل العمل ده؟ عشان تكون من اصحاب هذه الصفة حاول دايما تكثر من عبادات السر. اكتر حاجة تخليك عبد تقي غني خفي انك تكثر من اعمال السر. ليه؟ انت في اعمال السر بتطيع الله عز وجل فانت تقي. خفي ان انت بتعمل العمل في السر. غني انك هتعمله ولا مش فارق معك حد. طيب ايه اعمال السر اللي ممكن اعملها وما يبانش ومحدش يعرف ان انا بعملها؟ اعمال كتير جدا. النهارده هديك شويه امثله بسيطه جدا على اعمال زي دي. مثلا ممكن تنزل الصيدليه اللي جنبكم وتسال الصيدلي. لو انت مثلا في حي شعبي يبقى في ناس بتاخد يعني ادويه وعليها فلوس، وكل فتره مثلا تجيب 20 جنيه 50 جنيه، فتساله مثلا قول له: يا دكتور مثلا خد ال1000 جنيه دي ادفع، خد منها حسابك للناس اللي كل ديونها مثلا اقل من 50 جنيه. الناس قاعده حلقه اللي عليه 20 جنيه و30 جنيه وكده، بس ما تقولش حد حاجه. يجي المريض ده يروح للدكتور عشان يشوف اللي عليه وكده، فالدكتور يقول له: على فكره ده في واحد جه ودفع كل الفلوس اللي عليك. هو مين يا دكتور؟ والله هو مش عايز يقول اسمه. فتكون عبد خفي، محدش عارف انت عملت ايه. مثلا كان لنا واحد صديقنا ربنا يحفظه ويبارك فيه، عرف ان والدة واحد زميلنا وكده كان حصل عندهم يعني ازمه ماليه وعندهم مشكله ومحتاجين فلوس وكده. فالمهم يعني ايه، ناس من زمايلنا راحوا يعرضوا عليهم ان هم يساعدوهم بتاع، رفضوا، قالوا: لا ربنا يخليكم واحنا تمام وكده. وبعدين صاحبنا ده راح سأل من بعيد يشوف الناس دي عليها كام وكده، وراح للناس اللي لها فلوس وقام مديهم الفلوس دي من غير الاول ما يعرف. وبعدين راح الراجل له فلوس، قال لصديقنا، قال له: على فكره انت في واحد دفع الفلوس عليك كلها. يا عم مين؟ قال له: واحد بس مش عايز يقول. فاذا بتبقى اعمال في السر باجرها عظيم جدا، تاثيرها عظيم جدا. تخيل بقى الشخص ده بيدعو لك قد ايه لانه ما يعرفكش، يعني حاسس ان انت عملت عمل فعلا بقمه الاخلاص، زي انت ما ظهرتش له، انت عملت العمل ومحدش يعرف انت فين ولا اسمك ايه ولا عملته ليه ولا اي حاجه. فده بيكون من قمه الاخلاص. طبعا من الاعمال اللي فيها اخلاص اعمال مثلا قيام الليل، بتقوم بالليل مثلا وكل اسرتك يعني محدش فيهم شايفك او كذا، وبتصلي مثلا ركعتين لله، 4 ركعات حسب ما ربنا عز وجل يفتح عليك. بتروح تحضر مثلا درس علم، محدش يعرف انت رايح تحضر درس علم. بتروح مثلا تنصح واحد في الله ومحدش يعرف انك رايح تنصح فلان. فاذا دي ايضا من العبادات. ايضا ان انت تخفي عباداتك، ده امر انت مأمور به. يعني لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من استطاع منكم ان يكون له خبء من عمل صالح فليفعل. اللي يعرف يبقى عنده عمل صالح ومحدش هيعرفه غير ربنا سبحانه وتعالى فقط، يحاول يبقى عنده كده. ودي رساله لناس كتير موجوده على الفيسبوك، كل حاجه يقولها
تلاقيه كاتب لك انا دلوقتي تشيك ان المسجد الفلاني بسمع الدرس الفلاني، انا فيلينج خشوع وانا في الركعه الثانيه في صلاه الظهر، انا مش عارف ريدنج قران كريم، انا كذا. يا ابني يا حبيبي، طب وانت بتقول للناس ليه؟ هو انت بتعمل العباده دي للناس ولا بتعملها لربنا سبحانه وتعالى؟ فحاول انت تخفي عبادتك دي تبقى لله سبحانه وتعالى فقط، مش لحد تاني. فمن الحاجات انت تخفيها هو شبكات التواصل الاجتماعي. يعني انا بشوف ناس مثلا، يعني بحس ان هو ناقص ايه، يعني مثلا يكتب اللي هو يعني ان السجود سينج سبحان الله، يعني ايه يا عم في ايه؟ يعني مش الدرجات دي. فعلا في ناس كل عباده يعملها لازم يخش على الفيسبوك ويشرحها لك من اول لاخرها، واحنا دلوقتي في المكان الفلاني وبنعمل العباده الفلانيه وبنعمل كذا وكذا وكذا. يا اخي في ايه يا اخي؟ انت بتعملها لله، انت ايه اللي انت بتعمله ده؟ فاذا حاول يبقى عندك خبء من عملك، ان عملك ده تجعله لله سبحانه وتعالى ومحدش يعلمه الا الله عز وجل. لو قدرت يبقى عندك الصفات دي، انك تكون عبد تقي، يعني بتعمل الاعمال اللي ربنا امر بيها، غني انت بتعملها ومش فارق معاك الناس ومستغني عن الناس كلهم ومعتمد على الله عز وجل، خفي انك بتعملها في خفاء ولا احد يعلمها الا الله عز وجل، ستكون من الناس اللي النبي صلى الله عليه وسلم وعد ان الله يحبهم، وتنال هذه الدرجة العظيمة ان الله عز وجل يحبك. اللهم اجعلنا من عبادك الاتقياء الاغنياء الاخفياء، اللهم امين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم.